مرحبا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اقدم لكم اليوم شرح جديد من قناة الرحال. طبعا اليوم عندنا هذا اليو بي اس اذا تلاحظونه، هذا شكل اليو بي اس. طبعا هذا شحن راوتر ونانو، يو بي اس شحن راوتر ونانو. اذا تلاحظون هذا بيه مشكلة انه من يخلون عليه حمل زايد، يعني من يخلون عليه حمل يفصل النانو يصير بيه مشكلة. جينا لاحظنا كهرباء ما جاي يستقبل، يعني بعد الفحص لاحظنا انه كهرباء ما جاي يستقبل. لاحظنا عندنا هذا الفيوز، اذا تلاحظون هذا بالضبط، هذا الفيوز كانت به مشكلة ضارب منتهي، يعني ما يوصل. ولاحظنا هنا مشكلة بذن الديودات الأربعة، اثنين من عندهن ينطن بزر، اثنين من ذن الديودات اذا تلاحظون. هسه راح اقرب لكم ذن اثنين بيهن ينطن بزر، واكو مشكلة بالجهاز، فالجهاز ضارب فيوز وما يشتغل. وقمنا باستبدالهن، وهسه حاليا الجهاز شغال، وان شاء الله راح نشغله قدامكم. راح نركب القطع الخاصة به ونشغله قدامكم، وراح نشوف، راح نكمل شد اليو بي اس ونرجع لكم. رجعنا لكم شباب بعد ما كملنا ربط اليو بي اس. واذا تلاحظون هذا انطيناه كهرباء، اذا تلاحظون يمكن الشحن مبين، جاي يشحن وشغله مضبوط. هسه راح نفصل عنا الكهرباء وراح نشوف ايش راح يصير. فصلنا عنا الكهرباء، اذا تلاحظون هسه راح ننطي كهرباء. اذا تلاحظون طبعا هو الشحن ما بيه. هسه راح تشحن البطارية ان شاء الله ويكمل كل شي ما بيه. اذا تلاحظون هذا من الخلف، وهذا من الامام. هسه نرجع الغطاء الخاص به. وهذا كان شرحنا لهذا اليوم لصيانة يو بي اس راوتر ونانو من الحجم الكبير. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.